السلام عليكم. رانا طالبين المطلب تاعنا الرئيسي هو العمل، مناصب شغل. انا كامل اصحاب شهادات. هذا ال message ان شاء الله يلحق للجهات المعنية، المسؤول الرئيسي ولا المسؤول الولائي ولا مدير التشغيل ولا ايا كان. المهم المطلب تاعنا هذايا متمثل في طلب عمل. انايا وخاوتي هذون وكاين ياسر كيما حنايا، انا كامل خريجين جامعات واصحاب شهادات، ناس مؤهلين. المناصب يجون نشوفوهم بصح ما كاين والو. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، نحن رانا دايرين وقفه سلمية، ما نطالبوا بعمل، ما ناش نطالبوا في حاجة قال حاجة كبيرة، طالبين بعمل. ورانا كل ما نجدو يقول لك راه ان شاء الله، كل ما تدخل لابساط ما نلقاوش روحنا في la liste اللي داروا في la liste تاع la poste ما لقيناش، ال concours ات اللي يديروهم ما يديروناش، في الادماج ما كانش، وحنا خريجين جامعه. اسمع فيا، احنا خريجين جامعه والله قال ما لقيناش. درك واحد انا كراي وهذا صاحبي كراي وهذا المخلوق هذا 2005، هذا المخلوق راه ظل دير وظل تعاني وخريجه ظلها مرة وما خدموش. هاك شوف فيهم اخوانك كاع قاعدين، هذا راه متزوج وهذا متزوج وكاع كرايين، ما لقيناش خدمة. في الشناطه يقول لك كاين، ما كانش خدمة، ما كانش خدمة. قالوا لنا المنحة ما شفنا والو. سمعتني، نطلب من الرؤساء هذون تاع اللي راهم شادين المشروع هذا باللي يحسوا بالمجتمع تاعهم هذا. سمعتني، والسلام عليكم. دركا حبينا نلحقوا هذا ال message، حنا ماذا بينا يلحق للسلطات العليا هذا ال message. حنا ال message تاعنا ما يشبه جينا على جال المدير هذا تاع l'ANEM ولا جينا على جال المدير تاع التشغيل، ولا حنا هذون كاع ما شافوناش. ما نحوسوا على رئيس الجمهورية يحط معنا بعين الاعتبار، يكونوا لنا اذان صاغيه. حنا يا سيدي الرئيس مش تخرجنا من الجامعات يا سيدي الرئيس، وتخرجنا من التكوينات يا سيدي الرئيس باه من نقعدوا شادين الحيط يا سيدي الرئيس. مش تخرجنا بهذه، جبنا هذه الشهادات يا سيدي الرئيس، هذه الشهادات تاع الجامعة وهذه شهادة الباك وزوج دبلومات في الجامعة، مش باه نشدوا الحيط يا سيدي الرئيس. حنا رانا دركا بلغ السيل الزبا كما يقولوا، خلاص ما قدرناش سيدي الرئيس. رانا درنا هذه الوقفة احتجاجية سلمية، ما طقناش، صاي تفهموها بكلمه ما طقناش، ما قدرناش. درك خريج جامعه باه يقعد بطال ويقعد شاد الحيوط وشاد الكوانات، ما قدرنا لهاش. الا كنتوا تحاطين معانا بعين الاعتبار وتحطوا معنا باذان صاغيه، رانا نحوسوا على خدمة، نحوسوا على عمل.